Donc, traçage de l'axe d'un débit. Donc, il a vraiment la pièce, ou bien l'axe d'hier. Comment faire? Donc, recherchez approximativement l'axe de votre débit et tracez un léger trait. يعني كنشدو هاد التريسكان كنحطوه كنطراسيو بيه هذا لا بوينت اللي هنا كنطراسيو بيه واحد لاكس وازا كنحطوه ونطراسيو بيه اكس خط كنطراسيوه ونشوف. Donc deuxièmement, retournez votre débit et tracez un second trait. يعني نقلبوا هاد الديبي اللي عندنا ونطراسيو به بحال نفس الخط نطراسيو نفس الطريقه غير نقلبوا هذا on va retourner هاد le débit ونطراسيو. دونك شنو غادي يعطينا؟ غيعطينا بريسك جوج ديال لي زاكس جوج ديال لي تري دي زين باراليل ها متوازين بيناتهم بجوج. Modifiez la hauteur de votre pointe pour le centrer entre les deux traits obtenus. يعني اش غنديرو؟ غنشدو هاد لا بوينت ونموديفيوها اما غادي نقصو ولا نزيدو حتى يولي لينا لا بوينت اللي غنطراسيو بين هادوك لي دو تري بيناتهم وغادي نعاودو نفس لوبيراسيون نطراسيو جوج ديال لي تري نطراسيو الاول ونقلبوا لو ديبي ونعاودو نطراسيو. اشنو غادي يعطيونا؟ غادي يعطيونا عاوتاني جوج ديال لي طري جوج ديال الخطوطه ولكن ما بين هادوك جوج الخطوطه الاولين يعني بحال بدينا كنقربوا من لاكس ديالها الا فهمتوا شي شويه بحال بدينا كنقربوا من الوسط ديالها من لاكس ديالها غنبقاو عاوتاني فوالا بحال هكا غيعطينا. Votre tracé sera dans l'axe lorsque la pointe passera sur un même trait quand vous retournez votre débit. Ça veut dire quoi? Ça veut dire أن إمتى غيكون لاكس غنلقاو لاكس هو ملي غادي نبقاو نقصو حنايا في هاديك لا ديستونس نقلبو حتى يوليو هاد جوج ديال لي تري اللي غنطراسيوهم غادي يوليو واحد غادي نطراسيو الاول وملي غنقلبوه غادي يجينا كونفوندي مع هذاك الاول منطابق مع الاول. دونك فوالا تما غادي يكون هو لاكس ديالنا. اش غنديرو؟ غنطراسيو هذاك لاكس حيت هذا التراس اللي كنديرو الاول غير خفيف. دونك من بعد غنطراسيو لاكس سور توت لا لونغور ديالنا اي فوالا. دونك تراساج او تريسكان يعني نستعملو تريسكان اللي هو هذا. تريسكان شنو فيه هاد لا بارتي il s'appelle la molette de blocage de la noix permet un réglage d'approche يعني ملي كنديرو كتقرب بها ولا كتزيد بها ولا كتنقص فوالا الى داك سميتو كتزيد كتنقص اللي بغيتي. دونك vis هاد لا vis de réglage fixe la hauteur de la pointe. انت ملي كذا كتخلي لا hauteur ديال لا بوينت شحال عندنا لا hauteur ديال لا بوينت شحال. دونك فوالا لا ريغل اباتان هي هذه اللي عندنا ريغل ولكن اباتان بحال عندها واحد الرجيلات هنا باش توقف عليهم. دونك يوتيليزي بور بوزيسيوني لا بوينت يوتيليزي بور بوزيسيوني باش نعرفوا حيت ملي كتحطها بوحدها كتقدر تعبر بها شحال. دونك بور بوزيسيوني لا بوينت اتاسي دابخي لا كوت دو بلان دابخي لا كوت هذا اللي هنايا ديال البلان. Pour les côtes supérieures à 50 mm, il y a كانوا فايتين 50 mm. Utilisez une pointe à tracer coudée. يعني هنا التريسكا يكون كبير عليه هذيك لا ديستونس اللي غادي يوصل ليها. لا بوينت ما غاديش يوصل. دونك شنو كنديرو؟ كنيوتيليزيو واحد لا بوينت اللي كودي راه بحال هذا اللي شفناه شي راه كودي من هنا. شي يعني يقدر الا قلبتي غادي يوصل لك حتى لواحد لا بوزيسيون كبيره. دونك فوالا. Pour tracer votre pièce, appuyez sur cette dernière contre un V. هذا هو le V ديالنا. نتوما ديجا تكونوا شفتوه في لي سيونس براتيك. دونك ان في كنشدو ان في وكنحطو فوق منه لا بيس ديالنا وكناخدو تريسكا. علاش؟ باش الا بغينا نطراسيو ماشي لا بيس تجليسي لينا. دونك كناخدو لها بحال واحد البلاصه اللي تنحطو عليها باش نفيكسيو. دونك توني fermement le tresca et faites glisser la pointe en un seul passage sur le débit.
يعني كنشدو كنفيكسيو لو تريسكان ديالنا لو تريسكان اون فوا كتوصلو شي بلاصه بوزيسيون كيشد بلاصتو دونك il faut faire passer هذاك لا بوينت باش نطراسيو هذا الخط دونك فوالا لو بوينتاج شنو هو لو بوينتاج c'est l'action c'est une action كنديروها de faire des empreintes بصمات واحد البصمات sur une pièce tracée sur une pièce بصمات sur une pièce pour repérer باش نعلم شي بلاصه ولا éclaircir نوضح هذيك البلاصه لي كونتور كونتور دي كونتور خطوطه ديال شي بلاصه كونتور ديال شي بلاصه باغا نطراسيها ولا شي حاجه et le traçage en général le traçage en général grâce à un outil de pointage هاد l'outil واحد الاداه ديال pointage ou pour positionner un trou à percer يعني بغيتي مثلا تراسي واحد لو ترو واحد الحفره بغيتي تراسيها في اون بياس خاصك ضروري باش هذاك البيرسوز باش تخدم لك في هذيك البلاصه شنو خص بوانتي باش تشد لك في هذيك لابيسوز هذيك لابيسوز ولا هذاك فوري يشد لك في هذيك البلاصه دونك خصك تبوانتي ليه البلاصه ديالو لو بوانتو Le pointeau هو un outil généralement utilisé pour marquer, كنديرو بيه الماركاج, le centrage, marquer le centrage, كنديرو بيه centrage, ou pour établir des points de repère, باش نعلمهم شي بلاصه باغي نعلمها باغي نخدم بها شي بلاصه, اما centrage ولا des points de repérage sur la surface d'une pièce à percer. ديال شي بلاصه ديال شي بياس اللي غنبيرسي بها. Il ne faut pas confondre la pointe à tracer ou le pointeau. La pointe à tracer بوحدها كنتراسيو بها, و le pointeau راه هو اللي تنديرو بيه دي centrages ou des pointes de repère. Donc انا je vais faire vous faire la vidéo باش تشوفوا la manière de préparer une pointe. Regardez, c'est une rectifieuse de la meule. C'est une meule. J'ai commencé hors caméra. Bonjour à tous, pardon. J'ai commencé hors caméra parce que sinon ça prend un peu trop de temps. J'ai mis un gros disque là, ébarbé là. Et voilà mon pointeau. Voilà. Bon, alors pour le bois, ça suffit. Pour le bois, quand vous voulez pointer quelque chose, pour le bois, يعني الخشب راه العود il est suffisant, كافي. Pour le faire, c'est différent. Il faut بغيتي تبيرسي في شي حاجه ميتاليك شنو خصك دير؟ Jusqu'à quand le chauffer? خصك تسخنو. Alors, pour ça, il vous faut un aimant. Là, vous voyez? شي هذاك عيار باش يشد فيه. On est d'accord? C'est aimanté. J'ai un vieil aimant là pour. Aimant, qui te en français, aimant. Voilà. Alors, on va le chauffer. On va le chauffer. هذا هو اشنو هو الترومبي لا ترومب كيشوفيه ومن بعد كيبردو chauffage et le refroidissement. Donc pour vous, il faut faire attention. Il est كان سخون راه يقدر يحرقك على والو. Il faut faire attention. خصك دير شي حاجة اللي تشد بها لا فون.
ما وصلات والسخونية داكشي علاش دار البانس. هادشي سي تري انتريسون. خايبان البنادم راه شوية سي فاسيل ولكن راه إلي تري انتريسون. تما مبقاش كيشد في اليمين، ولا سخون مبقاش كيشد في هداك العيار. باش كيعرف لا طومبيراتور فين وصلات. دونك لا روفرواديسمون ديالو شاف الماء باش يبرد. هنا تيولي قاصح، غير تبدل les comportements mécaniques ديالو. Alors là, le fait de le chauffer et de le mettre vite dans l'eau de suite, ça le durcit. Par contre, كيولي dur la durcite. Aimantable. Voilà. Alors maintenant, avec ce pointeau, سخون. il est encore chaud. Là, avec ça, vous pouvez maintenant taper sur le fer sans risquer d'émasser la pointe. Voilà. دونك دابا ولا قابل بانك تخدم به في الميتاليك، في الميطال، ولكن ما يخسرش. assez solide. Voilà. Eh bien écoutez, à plus tard. Oui. Allez, portez-vous bien. Au revoir.